فهناخد هنا بقى نعمل الكفته دي. انا هعملها، احنا شوينا قبل كده مع بعض، هنعملها بطريقه بقى ثانيه، هنحشيها. ايه رايكم نعمل كفته محشيه بالجبنه، لحمه مفرومه، بصل، هقول لك هعمل احطه زي دلوقتي، جبنه رومي، جبنه موتزاريلا، وبهارات. هناخد هنا ايه؟ هناخد حط اللحمه المفرومه اللي انا هعملها كفته. الكفته بتحب تبقى ناعمه مش خشنه، فانا ايه هعمل مثلا ايه نص كيلو لحمه، تمام. هاخد هنا البصل اهو اللي انا ايه بشراه او مقطعاه رفيع مفروم يعني، او مبشور هيبقى احسن. هحط عليه شويه فلفل اسود وشويه ملح عشان ننزل ميته، عارفين الملح بينزل الميه اللي في الحاجه. وهنا اظبط هنا بشويه فلفل اسود وشويه ملح وشويه بهارات لحمه او قرفه وجنزبيل زي ما انتم عايزين، تمام كده. بص كده ناصر كده اهو، هاخد التفل بس مش هاخد الميه، الميه دي اللي بتفك لي الايه الكفته. الميه دي هعوزها في حاجات تانيه كتير، الشوي بقى، لحمه الشوي والكلام ده. حلو كده اهو، حط انا بضايق عليها، بس عايز تحطي بقسماط، عايز تحطي شويه دقيق، عايز تحطي اي حاجه ممكن، تمام. اطحن بقى كل ده. انا هنا حطيت، شفت عملت ايه؟ ميه البصل على ميه طماطم، انا كنت بشرها خدت ميتها وخدت ايه ميه البصل اللي انا كنت حاطه هنا التفل، والميه دي بره. بصوا بقى انا خدت لحمه مفرومه وبعمل ايه، بحشيها بجبنه رومي، جبنه موتزاريلا او موتزاريلا بس اللي انت عايزاه، او رومي بس، او جبنه اي جبنه انت عايزاها شيدر ماشي. وبعدين بقفل عليها كده خلاص، ما تخليش حاجه فيها باينه، وايه واظبطها كده اهو. تحس ان في حته فيها جبنه هتلاقيها ساحت ونزلت في ايه في الزيت اللي هحمره فيها. انا بعمل ايه بقى؟ تعالى اوريكي، تعال ورايا. حاطه زيت على النار، ممكن اخد الزيت ده هنا كده عشان دي واطيه قوي، ناخد الاعلى سنه، وابدا زيت مش كتير، زيت مش كتير.